أبو عبيدة بن جراح رضي الله عنه هو خرج لاستقباله فوجد منظرا غريبا أن العبد لعمر بن الخطاب يركب على ظهر الناقة، وعمر رضي الله عنه يأخذ أهديته في يده ويمشي ويأخذ لجام الناقة ويجرها. أبو عبيدة بن الجراح قال لعمر: يا أمير المؤمنين، والله هؤلاء الآن القساوسة والنصارى على جدران قلعة يروشلم ينظرون إليك، فماذا يقولون؟ يعني الذي يركب هو أمير المؤمنين، فأرجوك أن تركب. قال: ويحك يا أبو عبيدة، ويحك، الآن والله دوره هو يركب، أنا لا أركب، لأن هذا هو العدل. فوجدنا عدل الفاروقي، العدل الفاروقي أنه يمشي يأخذ أهديته في يده. وقال لأبي عبيدة: يا أبا عبيدة، أنسيت أننا كنا أذلاء قبل الإسلام؟ فالله سبحانه وتعالى أكرمنا وجعلنا من المكرمين بالإسلام، أعزنا الله بالقرآن والإسلام، ليس بالأحذية والمشي. فهكذا تقدم. ثم أبو عبيدة رضي الله عنه أعطاه لباسا جديدا، لأنه قال: يا أمير المؤمنين، أنت تلبس لباسا قديما فيه بقعات في القماش، فأرجوك أن تلبس لباسا جديدا. والآن كل مجاهد معه غنائم كثيرة، حتى لو واحد منهم يريد أن يلبس ملابس حرير كل يوم لا يستطيع. فقال عمر: أين هذا اللباس؟ فلبس عمر رضي الله عنه لباسا جديدا. لكن أيها الناس، عندما رأى إلى جسمه وهو قد لبس لباسا جديدا فوقع في الكبر. كل إنسان عندما يلبس ملابس جديدة فهو ينظر إلى صورته، وهذا هو الكبر ويفتخر. فقال عمر: ويحك، هلك عمر. وأبو عبيدة جاء قال: يا أبا عبيدة، أنت سبب في هذا، لأنني وقعت في الكبر، والكبر رداء الله، ينتقم الذي يتكبر على هذه الأرض. أين لباسي القديم؟ فجاء أبو عبيدة باللباس القديم ولبس، ثم أراد أن يتقدم إلى جدار القلعة. فأبو عبيدة قال: يا أمير المؤمنين، هل أرسل معك بعض من الحراس الذين يحرسون؟ لماذا؟ لأن هؤلاء ممكن يخدعونك ويقتلونك. فقال عمر: يا أبا عبيدة، الرسول صلى الله عليه وسلم لم يقل فيك أنك أمين هذه الأمة لضربت في وجهك ولعرفت كيف هذا الموت والحياة بيد الله ليس بهؤلاء. لماذا أخاف منهم؟ هل ضعف إيمان؟ فتقدم إلى الجدار، وهذا القسيس الذي كان على جدار القلعة وفي يده إنجيل يقرأ علامة الأولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والأخيرة. قال: أيها العرب، انظروا، عددوا كم بقعة في لباسه، لأن في كتابنا مكتوب أن في لباسه 7 بقعات. عددوا. فعندما عددت هذه البقعات فأصبحت 7. فعندما قيل له أن هناك 7 بقعات في لباسه فقال: والله هذا هو الذي أنزل عنه في كتابنا. إذن هو أمر للنصارى أن يفتحوا أبواب القلعة، وعمر رضي الله عنه دخل هذه القلعة وطول ليلة وبات ليلته ساجدا وراكعا وشاكرا لله سبحانه وتعالى، لله الواحد القهار، في داخل قلعة يروشلم. هكذا هو فتح هذه القلعة
دون إراقة الدماء.